في وطني واشكت الأحلام على الانقراض، بعضها ممنوع والبعض الآخر مسروق. فكلما حاولت أن أبحث عن حلمي أتفاجأ بالرد نفسه: عذرا، أن هذا العنصر غير متاح في بلدك. رسالة إلى سياسيو العراق حصرا: ليش والمن بعت حلمي؟ ليش والمن بعت حلمي؟ اليمتى فوق القاع يبقى بلا هضيمة يسيل دمي؟ سولفولي بيش غثاكم ضحكها من الصبح بكيت أمي. ليش من بكت الضحك ما بكت همي؟ سولفولي بلكي تقنع من حكيكم، يجوز تتغير نظرتي وقلبي لحظة يحن عليكم. ابكوا مثلي بلكشم ريحة الضمير تطيح ويساعة بكيكم. عذرا آسف، اي نسيت، انتو ما تبكون مثلي، انتو فوق اشتافكم ما داس حملي. عذرا آسف، اي نسيت، انتو ما تبكون مثلي، انتو فوق اشتافكم ما داس حملي. لحظة لحظة لحظة، ها سمعتوا؟ هذا يمكن انفجار، راح اشوفه وراجع لكم، لا سامح الله يجوز طايح بيه ابنكم. للأسف ماكو جديد، فدوى راحوا ليدنا طارئ ابنكم، وارجع لكم، ارجع لكم، انا شك بالمقبرة يغثها نعشكم. يا سياسيين، يا سياسيين اصحوا، هذا مو لله دربكم، باطل والحسين ما يوصل لطمكم. يا سياسيين اصحوا، لله ما ود دربكم، باطل والحسين ما يوصل لطمكم. الخاطر كم عين تدمع، جوعوا مرة، جوعوا مرة وشوفوا كم مقرود يشبع. الخاطر كم عين تدمع، جوعوا مرة مرة وشوفوا كم مقرود يشبع. فاشلين احزابكم ما مثلتنا، بالعكس شفناها صارت خاطر تعيشون متنا. فاشلين احزابكم ما مثلتنا، بالعكس شفناها صارت خاطر تعيشون متنا. من ندينا وصوتنا من اول سكتنا، صوتنا من اول سكتنا.